المشاهدين والمشاهدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كي دوزتوا نهاراتكم في سيدنا رمضان؟ الله يخرجوا ان شاء الله بالصحة والسلامة وينسى علينا هذا الوباء يا ربي. اليوم ماما بشرى جابت لكم واحد الوصفة ديال التقليه اللي فعلا كدير الكلام، اللي ما تيستغناوش عليها المراكشيين والمغاربة بصفة عامه. مرحبا بكم في المقادير التاليه: 2 كيلو من الدوار بقرية اللي عندنا فيها الكنبس، عندنا فيها الكرشه، الريه، مصران الشحم اللي شدات ماما بشرى. هاد الكرشه وهاد الشيء، الدواره كاملة اللي شداتها، غسلتها على حقها وطريقها بالماء والملحه والخل، ورقدتها في الماء سخون وشللتها على حقها وطريقها. ها هي. عندنا ثلاثة دريسات ديال الثومه محكوكين، عندنا نص مصيره الحامض المرقد المصير، عندنا معلقه صغيرة ديال القزبر يابس، عندنا معلقه كبيرة ديال المركز الطماطم، عندنا معلقه كبيرة ديال السكنجبير، عندنا معلقه صغيرة ديال الملحه، الملحة على حسب الذوق، عندنا معلقه صغيرة ديال الخرقوم بلدي، عندنا معلقه ونص كبيرة ديال الفلفله مطحونه اللي هي التحميره اللي هي بابريكا، عندنا ربع معلقه ديال الابزار الابيض، انا عندي الابيض، نتوما لا عندكم الاسود ديروه اللي هو الفلفل الاسود، وعندنا معلقه كبيرة ديال الكمون اللي غادي نخليه هو التالي، وعندنا واحد الضويمه ديال الزعفران حر، وعندنا معلقه ديال الهريسه اللي ما عندوش يدير السودانيه، وعندنا زيت العود باش نصو. عندنا واحد 3 المعالق ديال القزبر والمعدنوس اللي هما مقطعين، وبصله محكوكه، وتزيين الزيتون والمصير. يلا بسم الله على بركة الله. الناس غادي نديروا الشكامبه ديالنا اللي هي التقليه، غادي نديروها في طنجره الضغط. ها هي، بسم الله. غادي نديرو الثومه ديالنا، نديرو البصيله، نديرو داك القزبر يابس اللي هو حبوب، نديرو سكنجبير، نديرو الخرقوم، نديرو البزار، نديرو ديك الملحة عندنا مصير غادي نديروه القياس، نديرو الفلفله مطحونه اللي هي بابريكا، غادي نديرو ديك الهريسه، ونديرو المصير ديالنا، نديرو واحد شوية زيت العود، كنردوها تقلاو. شوفوا معايا فوق البوطه ان شاء الله فوق العافية. ودابا المشاهدين غادي نديرو دابا القزبر ديالنا، غادي نديرو منه شوية، نخليو شوية في التالي بعد ما ردينا يتشحر، وغادي نديرو مطيشه ديال المصبره ديالنا، ها هي، ونديرو الطويمه. كننزو شوية، نديرو لها هكا، نخليوها تشحر مزيان البنات. هاد التشحيره هي اللي كتعطيها لذة غزاله. حيت الكرشه هي الراسه، ملي كتبدا تشحر هي غادي تطلق المياه ديالها. ملي غادي تشحر احنا غادي نرجعوا لكم ثاني. ودابا الغزالات ديالي بعد ما تشحرات لينا التقليه ديالنا، هي تبارك الله على رويحتها تعطي منا، ما نقولش لكم غزاله، ما شهيتكم فنه. غادي بالسلامة نبللو، نديرو البلول ديالنا، جهت 3 الكيسان ديال العنبه. ودابا منين غادي تصفر طنجره الضغط اللي هي الكوكوط، غادي ان شاء الله تنقصوا البوطه، تكون عافية متوسطه، تكون في الاول عافية متوسطه، ومن بعد غادي تنقصوا الكوكوط عافية تكون مهيله، وخليوها تطيب على خاطر تتعلك. يلا البنات، ودابا الغزالات ديالي، بعد ما طابت لينا التقليه ديالنا، تبارك الله جات معلكه، هانتوما جات غزاله. دابا غادي نزيدو اخر مطاف هو الكمون، ونزيدو واحد شوية من داك القزبور، وغادي نديرو شوية ديال الزيتون باش هو يتشرب، ونطفيو. ها هو، وغادي نطفيو ان شاء الله وتشوفوني في الطبق النهائي. يلا الحبيبات ديالي، هانتوما جات معلكه غزاله غزاله غزاله. ودابا الغزالات ديالي، كما شفتوا تبارك الله كتجي غزاله ومعلكه، ماشي تكون فيها شهوة من داكشي الرفيع كما كنقول لكم. وبالصحه والراحه، وجربوها ردوا عليا مع شليضه اللي هي ديال الفلفله ومطيشه اللي غنية على التعريف، غزاله، وعصير ديال البربه مع التفاح كتجي غزال بالليمون، والخبيز ديال الشعير والقمح اللي عجناه ماما بشرى بالمعدنوس كيجي غزال وفن، كيجي غزال وزوين. تندير لكم ان شاء الله عليه حلقة. وكما شفتوا تبارك الله وما شاء الله، انا غادي ندوق معكم كيف ما العادة، كتجي هائلة واقفة في التميعه ديالها كما كنقولوا، واقفة في المريقه ديالها، تتكون واقفة وغزاله غزاله، ما شهيتكم فيها. والمهم البنات، ما تنساوش تدعموا ماما بشرى وتكونوا دائما تفعلوا الجرس، ديروا abonner، والى اللقاء في حلقة قادمة ان شاء الله بحول الله.